مرحبا، أنا ريما ياغي وهذا سادس فيديو بعمله لتعليم المكياج. بس فقت الصبح تعبان شوي، فحكيت مع فادي قلت له والله miss you كثير يا bro، بتعرف بالمكياج؟ قال لي طبعا. قلت له طيب فيك تسجل عني هذا الفيديو؟ قال لي أكيد. المهم بنربط شعراتنا وبنقول لبكرة. بنجيب صمغ وبنحط على شفافنا، وبنرجع بنجيب هاي العصارة وبندهن فيها الوجه. بعدين بنجيب هذا اسمه كريم الاساس، لازم اهم شيء تدعموا كريم الاساس مشان تطلعوا فوقيه طوابق مثل ما راح نشوف بعد شوي. وبنحط على رقبتنا كمان لانه هي رقبتنا مش رقبة حدا غريب. وبعدين بنجيب ليفة جلي على شكل قلب حب وبنليف فيها وجهنا، نتأكد انه حواجبنا بعدهم محلهم، وبنجيب هذا الشيء بنصير نعمل فيه هيك. بنرجع بنجيب ليفة صغيرة كتكوتي وبندهن فيها الوجه، وبنفتح البوصلة لنشوف وين صرنا، مش بوصلة المهم. وكمان هيك بنعمل. نرجع بنجيب هذا الشيء، طلع معنا هي، بنحط على الحواجب. اهم شيء صبايا هذا بنحط على الحواجب مثل ما خبرناكم. بعدين بنجيب علبة الوان مائية وبناخذ اللون الاحمر بنحط على اطراف العين، على العينتين طبعا اكيد مش بس عين وحدة. وبنرجع بنجيب فرشاية رسم بس براسين، وبنجيب لون ابيض بنحطه على اطراف العين. بعدين بنجيب لون احمر وبنحط على اطراف العين كمان. نرجع بندمج اللون الاحمر مع اللون الاحمر ليطلع معنا لون احمر، وبنحط كمان على العين. بعدين بنجيب علبة الوان اصغر وكمان هيك بنجيب لون احمر، بعرف شو الفرق بس انه هيك. وبنجيب لون ابيض بنحطه فوق اللون الاحمر ليروح اللون الاحمر، بعرفش ليش بصراحة، بدكم تسألوا ريما. بنرجع بنجيب قلم فلوماستر وبنحط تحت العين جوات العين مشان تكبر العين. وبنرجع بنجيب محبرة وبنحط على، الو ريما شو هذا الشيء اللي بتحطيه على ايلاينر؟ هذا هو الايلاينر يا شباب، يا شباب يا صبايا. واهم شغله ما بننسى نركب رموش، بس بدي اعرف مين عم بتبيع رموشها. وبنحط لهم مسكرة وهيك بنصير اذا رمشنا بسرعة بنطير. وما بننسى كمان انه عندنا رموش تحت حتى لو صغار بنحط لهم مسكرة. بعدين بنجيب هاي من المخبر بتحلل فيها، لا بنجيب عدسات، بنحط عدسات مشان يصيروا عيوننا حلوين. اذا هيك الحكي انا برايي تدقي لحدا يطلع عنك المشوار وبلا كل هالتعب. المهم نرجع بنجيب علبة ألوان ثالثة وبنبلش عاد نشخبط على الوجه. بعد ما عملنا هذا الشيء بنرجع بنفوت نتحمم. اتصلت بريما وقالت لي انه هي الليفة اسمها beauty blender، بنت يوسف بلاندر من صحنايا. بندمج فيها كل الألوان مع بعضهم وهيك بيكون ما تغير شيء. بنجيب قلم تلوين وبنحدد فيه الشفاف وبنعمل إشارة مرسيدس بالقلب وبنستنى عليها شوي وبيتغيروا شفافنا وبيصيروا هيك. بنجيب صابوني ومن ولا مش صابوني، ها صابوني اللي غاروا مني، وبنفرد شعراتنا وبنتحول من بنت عادي لبنت يقبرني. وبنحطها بالفرن 10 دقائق على درجة حرارة، ولا مش قالب كيك ها. وهون البسي تبعي عم تقول لي مين انتي؟ لك مين انتي؟ بعدي عني. طلعت بدها الاظافر، okay. وهيك بنكون علمناكم كيف تعملوا باربي بالبيت بخطوات بسيطة، مش بسيطة يعني بس انه مني ومن ريما بنتمنى لكم ايام حلوة وجميلة مثل فادي، مثل ريما. والى اللقاء بفيديو اخر.